السلام عليكم. معكم سعد حكيم من جديدة. اليوم غادي نوريكم كيفاش تخدموا بجوجل كلاس روم كأساتذة، وكيفاش تواصلوا مع التلاميذ ديالكم، تصيفطوا لهم دي زانونس، دي زيكزارسيس، دي دوفوار، كيفاش تصوبوا امتحانات وتعطيوهم يدوزوهم، كيفاش من خلال جوجل كلاس روم تقدروا تصوبوا ان ليان ديال جوجل ميت فين غادي ديروا كور اونلاين مع التلاميذ من المنازل ديالهم. المهم اول حاجه، قبل ما يبدا الاستاذ الخدمه في جوجل كلاس روم خص يكون عنده مون درايف ولا جوجل درايف. هاد مون درايف تيخدم بحال شي ديسك دور اكسترن ولا شي كلي يو اس بي فين كتكون حاط لي دوني ولا دوكيومون ديالك اللي متعلقين بالكور ديالك. فهمتي كيكونوا عاطينك 15 جيجا، هادشي كامل فابور بجوج جوجل كلاس روم ومون درايف ما كتخلص عليهم حتى شي حاجه. خاص يكون عندك غير ان كونت جوجل يعني جيميل، وكيكون عندك هاد مون درايف فين تقدر تحط فيه لي دوني ديالك، ومن هنا من مون درايف كتقدر تبارطاجي مع التلاميذ ديالك نيشان بلا ما تكون هاز معاك الكلي، ولا مثلا الى البيسي ما قراش لك الكلي ولا ما قراش لك شي حاجه. كتدخل سامبلومون كتدخل لهاد مون درايف، كتجي لجوجل كتكتب مون درايف بحال هكا، كتكليكي على اللين الاول اكسيدي، كيدخلوك هنايا. نورمالمون تيكونوا عندك لي دوكيومون. انا دابا الخدمه فيه سهله بزاف، غادي نوريكم كيفاش تحطوا لي دوكيومون. مثلا غتكون جالس في شي بيسي اللي ديجا فيه لي دوني، ولا شي بيسي مبروشي مع الكلي اللي فيه لي دوني ياك، وبغيتي تحط لي دوني ديالك هنا في جوجل درايف، كتجي لهاد نوفو، كتكليكي بحال هكا، كدير امبورتي ان فيشي ولا امبورتي ان دوسيي، وكتختار الفيشي ديالك ديك الساعه، داكشي اللي بغيتي تحطو في جوجل درايف. كتسنى واحد شويه كيتحط هنايا الدوكيومون ديالك، كديرها للدوكيومون الاول، الدوكيومون الثاني حتى كتكمل. عندكم ليميت ديال 15 جيجا، تقدر تخلص عليها، كيعطوك 100 جيجا كتولي عندك كتخلصي شي حاجه شويه باغ اون. المهم كيف ما قلنا هاد جوجل درايف مهم بزاف، خاص يكون عند الاساتذه كاملين. وحتى نوريكم من بعد انه ملي كتصاوب، ملي كتخري كلاس هنايا في جوجل كلاس روم، اوتوماتيكمون كيتحط لك واحد الدوسي ديالو هنايا في جوجل درايف. ملي كتحط هنا كاع لي دوني اللي تيكونوا في جوجل كلاس روم كيكونوا كتلقاهم هنايا عندك في جوجل درايف، كتكون الخدمه سهله وميسره. نرجعوا دابا لجوجل كلاس روم. هنا كاستاذ الا بغيتي تكري كلاس ديالك ولا كور ديالك، كتجي هنا كتكليكي على هاد بلوس. في التليفون كتكون لتحت على اليمين، ولا في لي تابلت هنا في بيسي كتكون هنا الفوق، كتكليكي هنايا، كدير كريي ان كور. الا كنتي تلميذ، الا كان تلميذ كيدير ريجوندر، كدير كريي، جالو هادشي، كونتينيي، كتعطي السميه ديال الكور ديالك. مثلا غنديرو كور 1. هاد لي زانفورماسيون الا بغيتي تعمرهم ما تعمرهم، الا ما بغيتيش ماشي مشكل، تقدر تعمرهم من بعد، تقدر تعمرهم دابا، ماشي مشكل، ماشي ضروري. كنتسناو هنا واحد شويه، ومن بعد ما كيتصاوب لك الكور ديالك كتلقاه هنايا جوجل كلاس روم نيت. كتجي هنا لي كور ديالك كتلقاه هنا، كتكليكي عليه، كتدخل هنايا. اول حاجه غادي تحتاجها في هاد لاباج الاولى اللي كتبان لك هي هاد الكود. هاد الكود كتكليكي هنا كيبان لك هاد الكود. هاد الكود هو اللي غادي تعطيه للتلاميذ ديالك باش انفيتيهم للكور. كيستعملوا هاد الكود باش يدخلوا للكور. كاين ثلاثه ديال الطرق: اما كتعطيهم هاد الكود كدير ليه كوبي وكدير ليه كولي، كتصيفطوا لهم يا اما في واتساب، يا اما تكتبوا لهم في شي ورقه ولا في شي حاجه، يا اما كدير كوبي اللين دانفيتاسيون من هنايا وكتعطيه لهم حتى هو، يا اما كتجي لهاد بارتيسيبون وكدير انفيتي. هنا كتانفيتيهم بالايميلز ديالهم، زعما الا كنتي جامع الايميلز ديال التلاميذ ديالك تصيفط لهم نيشان من هنايا. انا غادي نوريكم كيفاش كدار. مثلا عندنا هاد الايميل ديال هاد التلميذ، كدير ليه انفيتي بحال هكا. ها هو وصلاتو الانفيتاسيون. حنا غادي نشوفو كيفاش غتبان للتلميذ. هنا كما كنشوفو ملي كيدخل التلميذ الايميل ديالو الجيميل ديالو كيلقى هاد الميساج بحال هكا: البروفيسور صيفط لك انفيتاسيون باش انك تدخل الكور ديالو. كيكليكي سامبلومون هنا على جوين، كيختار الايميل ديالو، وكيف ما كنشوفوا ها هو دخل دابا للكور. ملي كنرجعو هنايا في عند الاستاذ من وجهه النظر ديال الاستاذ، كنلقاو بلي في لازاليف عنده هاد التلميذ اللي يلاه دخل دابا. كيف ما قلت لكم هذه طريقه واحده من ثلاثه ديال الطرق: اما تقدر تانفيتيه بالايميل ديالو، ولا كتعطيه هاد الكود اللي قلنا كاين هنايا، ولا هاد لو ليان ديال لانفيتاسيون. هذه اول حاجه اللي كاينه في هاد لاباج اللي ضروري تستعملها باش تانفيتي التلاميذ. ثاني حاجه كاينه هي هاد البلاصه هادي فين كتقدر تبارطاجي معاهم لي زانفورماسيون.
يا اما شي انونس، يا اما شي معلومه، يا اما سامبلومون بغيتي تقول لهم بيانفوني للكلاس ولا شي حاجه مثلا كيف ما كانت، كدير لها اما بوبليي ولا كدير لها بروغرامي. مثلا عندك شي حاجه بغيتي تصيفطها حتى لغدا في العشيه، من دابا كدير بروغرامي، كتختار غدا في العشيه مع الوقت ما عادش بغيتيها تصيفط، وصافي سامبلومون كدير انregistrement. وهنا لانفيتاسيون زعما هاد لانفورماسيون غادا تبارطاجا معاهم غدا مع 8. اما الا بغيتي تبارطاجي شي حاجه سور بلاص، مثلا الا بغيتي تبارطاجي معاهم شي حاجه نيشان بلا ما دير لها بروغرامي ولا اي حاجه، كتجي هنا سامبلومون كتكليكي هنا بور انفورماسيون. كتقدر تاجوتي شي حاجه من جوجل درايف كيف ما وريتكم قبيله. كاع لي دوكيومون اللي عندك في جوجل درايف كيكونوا طالعين لك هنا، كتكليكي عليها مثلا كدير انسيري، كتاجوتها هنايا كيقدروا يشوفوها، وكدير بوبليي بحال هكا. بالنسبه لهاد القضيه خصك تجي لهاد البارامتر ديال الكور ديالك، كتجي لهنايا هاد المنطقه جينيرال، كتجي لهاد المنطقه هنايا. هنا كتقول واش التلاميذ عندهم الحق حتى هما يبوبليو شي حاجه، ولا عندهم الحق يكومونتيو فقط زعما غير يحطوا دي كومونتير، ولا ما عندهم الحق يديروا حتى شي حاجه، غير كيشوفوا سامبلومون كيشوفوا ديك لي زانونس اللي انت كتلوح لهم ولا شي حاجه اللي كيلوح لهم الاستاذ، هما تيشوفوها فقط. ولا يقدروا يكومونتيو كيف ما قلت لكم في هاد الثانيه، ولا كيقدروا يبوبليو ويكومونتيو في نفس الوقت. داكوغ، غادي نرجعو هنا. هاد لوبسيون هنايا كتقدر تسيليكسيوني التيم ديال الكور ديالك كيف ما بغيتي، على حساب زعما شنو هو الكور ديالك، على حساب شنو بغيتي تختار. هنا مثلا غادي نختارو هادي، كدير سيليكسيوني كتبدل، ولا تقدر دير امبورتي لا فوتو زعما شي حاجه من البيسي ديالك، من البيرو ديالك، شي تصويره كاستوم ولا شي حاجه اللي بغيتي دير. هنا في هاد الخانه على اليسار تيكونوا طالعين لي دوفوار اللي انت عاطي التلاميذ ديالك. الا كنتي عاطيهم شي دوفوار كيطلع لهم هنايا، مثلا عطيتهم شي دوفوار ولا شي كيسيونير، مثلا شي امتحان ولا شي فرض ولا اي حاجه، كتكون طالعه لهم هنا. من بعد غادي نوريكم كيفاش كيشوفوا التلاميذ. المهم فهاد لاباس الثانيه هي اللي كيخدم فيها الاستاذ بزاف. هنا فين كيقدر الاستاذ يكريي دي دوفوار بارطاجيو مع التلاميذ ديالو، دي كيسيونير مثلا بغيتي دير لهم شي فرض على شكل كيو سي ام، دي كيسيون اللي يكونوا نيشان، ولا شي دوكيومونطاسيون بغيتي تبارطاجي معاهم دي دوكيومون اللي عندهم علاقه بالكور ديالهم ولا شي حاجه، ولا تعاود تبارطاجي شي بوست. هاد الثيم هادي، هاد لوبسيون الاخرى هي اوبسيون تنظيميه، كيقدر الاستاذ ينظم بها الكور ديالو في جوجل كلاس روم. مثلا كتقول لهم كتحط مثلا على شكل عندك شي 3 دروس في الدوره الاولى ولا 4 دروس في الدوره الاولى، كتجي كتصاوب 4 ديال لي تيم. مثلا غادي نديرو يونيتي واحد، كتزيد هاد التيم باش الا صوبتي شي دوفوار ولا شي كاسيونير ولا شي حاجه كيكون في هاد يونيتي واحد. مثلا الا صوبنا عاوتاني يونيتي الثانيه، كتختار فين غادي تصاوب دوفوار باش التلميذ يكون فاهم ويعرف زعما الدوفوار اللي خدام فيه بان يونيتي معلق، وشنو هما لي دوكيومون، شنو خصو يراجع، شنو الدروس اللي خصو يرجع ليهم، المراجع اللي عنده وكلشي. المهم الاولى باش نصاوبو دوفوار كتكليكي عليها تو سامبلومون، كتخرج لك هاد لاباج هادي. هنا الفوق كتكتب مثلا لو تيتر ديال الدوفوار، واش التيتر ديال اين بارتي من الدرس داير فيها الدوفوار ولا شي حاجه، دي انستركسيون الا بغيتي تشرح لهم شنو خصهم يديروا في التمرين ولا شنو مطلوب منهم يكتبوا ولا شي حاجه، وكدير اجوتي. باش كدير اجوتي كتزيد من جوجل درايف كيف ما وريتكم، كتكونوا ديجا حاطين دي دوكيومون تمارين مثلا، ولا ديجا مصوبين شي فرد في وورد ولا شي حاجه، كتكونوا ديجا حاطينه في مود درايف ديالكم. كتشو سامبلومون كتكليكيو هنايا كتلقاو كاع لي دوكيومون. مثلا بغينا نحطوا لهم هاد الاسئله، كتحطوا لهم بحال هكا. ملي كتجي هنا على اليمين كتلقى اين كور بغيتي تعطيه هاد الدوفوار، واش مثلا كور 1 بوحدو ولا كور 1 وكور 2 حتى هما. مثلا الا كانوا عندك جوج الافواج نفس الماده وكل فوج داير ليه كلاس روم ديالو، كتقدر تكروشي هاد القضيه باش كيتبارطاجا معاهم دوفوار بجوجهم في دقه واحده. كتختار هنا واش تو لي زاليف ولا غير شي وحدين اللي بغيتي. هنا كدير التنقيط، واش هاد لو دوفوار يكون نوتي ولا كاع ما نوتي. كتقدر تبدلها دير 20 مثلا على 20 ولا 30 ولا كاع ما نوتي. فهاد القضيه هنا كتقدر تعطيهم اون دات ليميت، واش بغيتيهم مثلا يردوا لك هاد الدوفوار من بعد 3 سوايع ولا 4 سوايع ولا من بعد يومين. كتجي تو سامبلومون كتكليكي هنا وكتختار اين نهار بغيتيهم يردوا لك، والتوقيت ماعاش بغيتيهم يردوا.
وهنا في التيم اللي قلت لكم قبيله كتختاروا اين اونيتي ولا اين درس كتكتبوا العنوان ديال الدرس ولا اين بلاصه اللي خدامين عليها، زعما اللي كينتمي ليها هاد الدوفوار اللي عطيتيهم تنظيمي باش باش التلميذ يعرف فاش خدام وصافي. ملي كتسالي هادشي كامل كتجي الفوق هنا على اليمين كتكليكي على بوبليي لو دوفوار، ولا الا بغيتي كيف ما وريتكم في الاول تبروغراميه، زعما تختار شي وقت اللي غادي تبوبليا فيه حتى لغدا مثلا مع 6 مورا الحصه ديالهم ولا شي حاجه عاد باش غادي تبوبليا كتقدر ديرها. كتكليكي هادي بحال هكا صافي. ها هو في اونيتي مثلا كتقدر تحطها الفوق حيت هي الاولى عنده مع الدوفوار هذا مع لا دات ليميت ديالو. انا غادي نوريكم كيفاش كيشوف هادشي. كيف ما قلت لكم قبيله كيشوف هاد التلميذ هنايا، ها هو هنا تيكون طالع ليه لي دوفوار اللي عنده، كيكليكي على هاد الدوفوار بحال هكا كيخرج ليه هاد الدوفوار، ولا يقدر تو سامبلومون يجي لهاد الطرافو وكيلقى في هاد اونيتي اون اللي مكتوبه هنا كيلقى هاد الدوفوار تيكليكي عليه، كيكليكي على هاد افيشي لو دوفوار، كيكليكي على هادي كيخرجوا ليه الاسئله عنده. كيقدر اما مثلا يجي هنا يدير اجوتي ويدير دوكيومون، دوكيومون اللي مثلا غادي يصوب فيه الاجوبه ديالو، مثلا غادي يحط هذا حداه وغيجي يكتب واحدا ثانيا على حسب انت زعما الاستاذ شنو الطريقه اللي بغيتيهم يجاوبوا. امتى اما غادي يكتب واحد بحال هكا في دوكيومون عادي غيكتب واحد جوج ثلاثه ويكتب لك الاجوبه ومن بعد يعطيهم لك، اما غادي يجي هنا ويتيليشارجي هادي. مثلا غيدير اوفرير هنا ويتيليشارجيها، كتكون انت عاطيه لاكسي ولا بيرميسيون باش انه يتيليشارجيها، ومن بعد يجاوب تحت من هاد الاسئله، يجي تحت السؤال ويجاوب ويعاود يجي يدير لك اجوتي هنايا ويهز من الدرايف ديالو ولا من البيسي ديالو باش يحط لك. مثلا لنفترض انه ها هو ديجا حط لك الاجوبه هنا، كيجي كيكليكي على هاد غونتر لو دوفوار صافي، كيكليكي عليها بحال هكا وها هو دابا لو دوفوار ردو التلميذ للاستاذ ديالو. ملي كيرجع لوجهة نظر ديال الاستاذ كيجي كيكليكي على الدوفوار هنا كيلقى واحد غومي، تلميذ واحد رد ليه الخدمه ديالو، كيكليكي عليها بحال هكا كيلقى هنا لو دوكيومون اللي عطاه التلميذ، كيكون نورمالمون كاتب فيه الاجوبه ديالو وكلشي، كيكون هنا نورمالمون كاتب فيه الاجوبه وكلشي وكينقط ليه، زعما كتنقط ليه كتجي هنا كتكليكي هنا في هاد البلاصه هادي وكتعطيه النقطه ديالو. مثلا لنفترض جابوا 15 على 20 كتكتب لهم 15. التلميذ الاخر مثلا جابوا زيرو حيتاش مثلا ما عطاوش الخدمه ديالهم ولا شي حاجه، كتكليكي بحال هكا كتعطيهم النقط ديالهم وكتكليكي على غونتر باش التلاميذ بحال كتعطيهم النقط باش يشوفوهم. دابا لحد الان ما يقدروش يشوفوهم، يلا حطيتيهم في البرويو ها هي مكتوبه هنا، كدير لهم غونتر بحال هكا. كتقدر تادي زعما تاجوتي شي كومونتير بريفي الا بغيتي، تقول لهم شي حاجه ولا تقول لهم علاش ما جابوش نقطه مزيانه ولا الاخطاء ديالهم فين داروها، كدير غونتر بحال هكا صافي كيرجعوا لهم النقط ديالهم. ملي التلميذ كيدخل للكلاس ديالو كيلقى النقطه ديالو شحال جاب في هذاك الدوفوار اللي عطيتيه. بالنسبه لثاني حاجه اللي كاينه هنا اللي هي كاسيونير، ولا الا بغيتي دير لهم كيف ما قلنا شي فرد على شكل كيو سي ام، كتكليكي على هاد الثانيه كريي، كدير واحد كاسيونير كيطلعوا لك هاد لاباج. الفرق ما بين الباج الاولى ديال دوفوار والثانيه هي هاد القضيه هنايا، هاد الفورما اللي عاطينها لينا جوجل هي اللي كنقدروا نصوبوا فيها حنايا الكيو سي ام ديالنا، كتقدر تصوبوا اونلاين. كتخرج لك هاد القضيه هنا، كتكتب العنوان مثلا ديال الفرد ديالك، مثلا كاس مثلا واحد اول واحد غادي تصوب، ولا مثلا الفرد هادي تقدر تزيد لاطا تقدر تزيد اي حاجه. كتجي هنا كتكون عندك الكاستيون الاولى، الكاستيون الاولى اوبسيون 1 اوبسيون 1، وكتزيد كتقدر تزيد لي زوبسيون من هنايا هاد البلاصه اللي فيها اجوتي اون اوبسيون، كتكليكي على هنا تو سامبلومون وكتزيدهم لوبسيون الثانيه. كتعاود تكليكي مثلا الا احتاجتي شي اوبسيون واحده اخرى كتزيدها بحال هكا، كتبقى تزيد لي زوبسيون اللي كاينين، كتكتب هنايا شنو من لي زوبسيون اللي عندك على حساب السؤال اللي كاين. و... ومن بعد كتكليكي ملي كتسالي لي زوبسيون ديال كلشي كتكليكي هنا على كوريجي باش تختار شنو هي الاوبسيون اللي صحيحه في هاد لي زوبسيون اللي درتي، واش اوبسيون 2 و 3 بجوجهم صح ولا غير اوبسيون واحده اللي صحيحه. وكتقدر هنا دير تنقيط على شحال هاد النقطه، زعما هاد الكاسيون شحال عليها من نقطه، واش واحد مثلا ولا جوج ولا شي حاجه. وكتقدر تاجوتي كومونتير. المهم كدير تيرميني
صافي. هذه هي اللي صحيحه. ما كتبانش الاساتذه، كتب لك غير انت الاستاذ، ولكن ما كتبانش التلاميذ عفوا، كتبان غير انت لك الاستاذ. ولكن هذه الا بغيتي زعما اوتوماتيكمون يتصحح هذا الكيو سي ام في الاخر، ملي كيعطيك التلميذ كيرد لك الكيو سي ام ديالو زعما الاجوبه ديالو، كتكون عاطيك واحد النقطه شحال جاب اوتوماتيكمون. فهاد لي زوبسيون اللي عندنا هنايا ديال الكاستيون، كتختار واش علاش ان شكل بغيتي الكاستيون ديالك تكون، واش هاد لي شوا مولتيبل بحال هكا، ولا الا بغيتها تكون مثلا ريبونس كورت كتكليكي بحال هكا، كتعطيهم السؤال ديالك وهما غادي يجاوبوك بشي كلمه ولا جوج الكلمات، ولا مثلا شي باراغراف عندهم شي سؤال اللي خصهم يكتبوا شي باراغراف، عاوتاني كتكتب الكاستيون هنا وهما تيجاوبوك بالباراغراف، ولا مثلا كازا اكوشي ولا كيف ما كانت. المهم بالنسبه لهاد لي زوبسيون اللي هنا، هاد لوبسيون الاولى هي اللي كتاجوتي كاسيون واحده اخرى، الا بغيتي تزيد واحد الكاسيون واحده اخرى كتكليكي على هذيك كتزاد حتى هي بلي زوبسيون ديالها، حتى هي كتختار اين نوع ديال الكاسيون اللي بغيتي. اوبسيون كتعاود تكليكي على كوريجي، كتختار اين اوبسيون اللي صح، تيرميني، كتقدر دير حتى التنقيط الا بغيتي دير التنقيط. هاد لوبسيون الاخرى كتقدر تزيد شي ايماج مثلا اللي عندها علاقه بلا كيسيون، شي ايماج فيها مثلا شي ميبيان، ولا اي دوكيومون اللي بغيتي اي حاجه اللي يقدروا يستعملوها كمرجع فاش يكونوا كيجاوبوا على هذيك الكاستيون. واحد الحاجه مهمه اللي خصك ديرها باش تكون كتصاوب في الكاستيون هي هاد اوبليغاتوار، خصك تكورسي هاد اوبليغاتوار ان الكاستيون ما يقدرش ينقصها التلميذ، يعني ما يقدرش يرد لك الخدمه ديالو، ما يقدرش يرد لك الاجوبه ديالو الا ما كانش مجاوب لي كاستيون كاملين. ضروري ما تكورسيو هاد اللعيبه هنا اوبليغاتوار. من بعد ما كتساليو مثلا، لنفترض انكم ساليتو الكاستيونير ديالكم، كاينين دي زوبسيون الا مثلا بغيتو تبدلوا اللون ديال الكاستيونير، ولا بغيتو مثلا ديروا شي ايماج اللي تكون هي اون تيت، مثلا كيعطوكم دي ايماج اللي تقدروا تختاروا منهم، مثلا بغينا نختاروا هاد الايماج ولا هادي مثلا، كدير انسبيري بحال هكا باش كيتبدلوا الالوان على حسب ليماج اللي درتي باش يكون داكشي الجماليات شويه زوينه كلشي. ملي كتسالي كتقدر تكليكي على هاد ابيرسو باش تشوف الكاستيونير ديالك كي داير، كيفاش غادي يشوفوه التلاميذ ملي غيدخلوا. من بعد كاينين هاد لي بارامتر اللي ضروري تكليكي عليهم. في هاد لي بارامتر في الجينيرال خصك ضروري تكليكي على كوليكتي لي زادريس ايميل، باش ان التلميذ قبل ما يبدا ولا ما بين لا كاسيون اللي عنده انه يعطي الايميل ديالو، يعطي الايميل ديالو باش انك ملي تكون ملي الاستاذ يوصلوا واحد 15 فرد 15 تصحيح، كل تصحيح غيكون فيه الايميل ديالو، ديك الساعه غيكون ساهل باش يعرف كل تصحيح ديال الانما ديال اين تلميذ، وغيكون اسهل باش انه ينقط ويرد لهم. هنا في لي بريزونطاسيون هادي زعما ماشي ضروري تبدلوا فيها شي حاجه. هنا في الكاستيونير هذه هي القضيه اللي قلت لكم قبيله، واش الا بغيتو يكون تكون نوطاسيون اوتوماتيك، واش بغيتو تكون اوتوماتيك زعما التلميذ اون فوا يسالي كيشوف النقاط ديالو داكشي كيتنقط ليه اوتوماتيكمون، ولا نتوما اللي بغيتو تنقطوا على كل كاستيون. الا بغيتوها اوتوماتيكمون كتعاود ثاني كيتزادكم هاد لوبسيون، واش بغيتو التلميذ يشوف اون فوا يسالي، اون فوا يصيفط لك الخدمه ديالو يشوف شحال جاب، ولا حتى من بعد حتى تصحح انت وتصاوب ليه الخدمه زعما وتعطيه النقاط ديالو عاد باش تعاود تبارطاجي معاه. ملي كتساليو هادشي كامل وكيكون موجود الكاستيونير ديالكم باش انكم تبارطاجيوه مع التلاميذ ديالكم، كتجيو كتكليكيو على هاد انفويي، وكتجيو لهاد الثانيه هادي انفويي فيا ليان، وكديروا كوبيي هاد لو ليان، كدير ليه كوبيي، كتسد هادي كترجع لهاد البلاصه هنا كدير اجوتي ليان كيف ما وريتكم، كولي اجوتي لو ليان. كيكون هذا هو الكاستيونير ديالكم، كتحيدوا هذا الكاستيونير الاول اللي كانوا عاطين لكم، وهذا الكاستيونير ديالكم حتى هي نفس القضيه بحال لي دوفوار، اين كور بغيتو لي زيليف، البوان واش نوطي واش ماشي نوطي، تقدروا هذه ضروري زعما كاستيونير ضروري يكون نوطي. الا ما كنتوش دايرين نوطاسيون اوتوماتيك في الكاستيونير خصكم ضروري تكونوا دايرين النقط هنايا، ولا تقدروا ما ديروهمش كاع وتصحوا بوحدكم زعما عاد باش من بعد تعطيو النقط للتلاميذ. عاوتاني واش كاينه شي دات ليميت ولا لا، والتام اين اونيتي اللي متعلق بها هاد الكاستيونير. ملي كتساليو هادشي كامل مثلا نديرو التيتر بعدا عاد باش لي زانستركسيون ضروري تا هما، كدير بوبليي ولا بروغرامي كيف ما قلنا. اللي نفترض غادي نبوبليوه صافي، ها هو الكاستيونير تحط هنايا، حيت مختاريناش واش اونيتي واحد ولا جوج، الكاستيونير كيتحط هنايا. دات ليميت دومان مثلا ملي غادي يدخل التلميذ، هو ملي كيدخل التلميذ للكور ديالو الكلاس روم
كيسيونير هنايا عنده، ولا كيجي كيكليكي هنا كيف ما قلت لك على طرافو اي دوفوار كيلقى الكيسيونير هنا، ولا يقدر عاوتاني يكليكي حتى على اجندا كيلقاه في الاجندا، ولكن ماشي مهم كيلقى هنا الكيسيونير ديالو دات ليميت، كيكليكي بحال هكا نفس القضيه ديال الدوفوار افيشي لو دوفوار، كيكليكي على هاد الكيسيونير اللي ديالو كيجاوب كيكتب الريبونس ديالو هنا مثلا اي حاجه، كيختار اوبسيون كيدير انفويي بحال هكا صافي كيتصيفط لي ريبونس كيتصيفطوا اوتوماتيكمون للاستاذ، كيقدر يشوف النقطه ديالو، كيشوف واش جاب داكشي خطا واش شحال جاب على النقاط وداكشي، كيف ما وريتكم يقدر الاستاذ يحيد هاد لوبسيون هادي باش انه يشوف النقطه. هادشي اللي كاين بالنسبه للكاسيونير، هادشي اللي خصكم تعرفوا كاساتذه. هنا ملي كنشوفوا وجهه النظر ديال التلميذ، واحد الحاجه اخرى يقدر يجي كليكي هنا على افيشي الخدمه ديالو لي ديفوار اللي عطا ولا لي كاسيونير اللي عطا، كيجي كيشوف ان هاد الكاسيونير مازال ما صوبوش، وهاد ديفوار اي لا نوت اللي عطاها ليه الاستاذ كتكون مكتوبه هنايا. واحد الحاجه اخرى اللي مهمه بزاف في هاد الباج الثانيه اللي غادي يحتاجوها الاساتذه بزاف، واللي هضرت عليها في البدايه ديال الفيديو، هي كيفاش من خلال جوجل كلاس روم تقدر تصوب ان ليان ديال جوجل ميت فين تقدر دير شي كور اونلاين. كتجي لهاد لاباج الثانيه وكتكليكي على هاد جوجل اجندا ولا اجندا، كتكليكي عليها بحال هكا كديك لهاد لاباج. هنا تعطوك واحد الاجندا مثلا على حساب امتى انت بغيتي تصوب شي ايفينمون. مثلا الا قلنا عندنا واحد كلاس اونلاين نهار الاثنين مع الجوج ديال العشيه، كتجي حدا جوج العشيه كتكليكي تو سامبلومون بحال هكا كطلع لك هاد القضيه، كدير مثلا كور اونلاين كتسميه، كدير التيتر ديالو، كتختار هنا عندنا من جوج حتى ثلاثه، وكتجي لهاد لا باغ هادي كتكليكي عليها. ملي كتكليكي كيعطيوك هاد اللين، كيعطيوك واحد اللين هو هذا، كتكليكي هنا باش دير لي كوبي وكدير اونجستري، كترجع هنا لجوجل كلاس روم وكتجيب هنا باش تبارطاجي انفورماسيون مع التلاميذ ديالك، غتقول لهم مثلا عندنا واحد الكور اونلاين، كدير اجوتي لين وغتعطيهم هاد اللين اللي درتي ليه كوبي، ولا تقدر تو سامبلومون تجي هنا وتحط هذاك اللين كدير ليه بوبليي. هنا رجعنا من وجهة نظر التلميذ كيطلع ليه هاد اللين مثلا، ويقدر يمشي حتى هو يقدر يجي لهنا الكلاس وورك ويجي لهاد جوجل كالندريي حتى هي كيلقى هذاك الايفينمون، يقدر يجي مثلا هنا تيكونوا عنده بزاف ديال لي كور وبزاف ديال لي زيفينمون، تيجي هنا كيختار كيما حنا سمينا الكور ديالنا كور واحد، يقدر يكون كور دو كور هذاك الشيء، كيلقى لي زيفينمون كاملين اللي عنده في السيمانه وسط السيمانه اللي مصوبينهم ليه الاساتذه ديالو، كيجي يقدر يجي كليكي على هذا الكور ويكليكي هنا باش يدخل لهذاك جوجل ميت حتى يوصل الوقت زعما حتى سبتمبر 7 مع الجوج غيجي غيكليكي هنا يقدر يدخل، ولا تو سامبلومون يرجع فين الاستاذ بارطاجا معاهم هذاك اللين ويكليكي عليه. ملي كيكليكي عليه كيديو لهاد لاباج نيشان اللي هي جوجل ميت كيف ما قلنا، هي كنشوفوها هنايا. كتسنى كتكون عندك هنا الميكروفون والكاميرا، خصك تاكد بلي هما نفسهم اللي عندك في البيسي زعما هما خدامين، هذا هو المايك ومثلا هذاك هو الميكروفون. كدير هاد اسك تو جوين باش انك تسنى الاستاذ ياكسبتي، الاستاذ يعطيه بيرميسيون انه زعما يدخل القسم. هنا ملي غنرجعوا من وجهه النظر ديال الاستاذ، فاش غادي يوصل الوقت ديال الكور اونلاين غادي كليكي حتى هو على هاد اللين اللي كاين هنا، غيدير بارتيسيبي، غادي يدخل غيطلعوا عليه هاد النوتيفيكاسيون ديال ان التلميذ فلان فلاني بغى بارتيسيبي، غادي لي اكسبتي صافي. اون فوا تيدير لي اكسبتي التلميذ كيدخل، كتجي كتكليكي هنا الفوق كتلقى لي بارتيسيبون كيكونوا التلاميذ هنا، كتكون شاط هنا فين تقدر زعما تشاطي انت كاستاذ تكتب لهم شي حاجه وهما يكتبوا لك يجاوبوك، يكتبوا لك مثلا اسئله ملي انت غتكون تقدر تقرا هاد الاسئله وتجاوبهم في نفس الوقت. كتجي لهاد بريزونطي مانتونون كتقدر دير بارطاجي ليكرون مع التلاميذ ديالك باش يشوفوا، والا كانت عندك كاميرا كتكون ماكتيفيه كيشوفوك وتا هما عندهم كاميرا كل المهم كتخدم بحال زوم ولا مايكروسوفت تيمز الا كنتو خدمتو بهم. وفي هاد لاباج الاخرى تيكونوا لي نوت، كيكون هنا لا ليست ديال التلاميذ اللي عندك ولي نوت ديالهم من بعد ما زعما صححتي لهم دوك لي زيكزام ولا لي دوفوار، كتعطيه مثلا شي نوت على 20 ولا على 100 على حسب انت ليكزام اللي درت، وهو تيقدر يدخل يشوف هاد لي نوت ديالو. هادشي اللي كاين تقريبا في هاد كلاس روم. يقدر استاذ واحد يصوب بزاف ديال لي كلاس، كتجي هنا كدير كور
تقدر مثلا الا عندك جوج ديال الافواج وبغيتي دير كل فوج دير لي كلاس روم ديالو، كتعاود تكليكي هنا كريا ان كور، كتسميه مثلا اش كريي، حتى هو كيدير نفس القضيه، كتعاود تانفيتي التلاميذ ديالك بوحدهم، ونفس الحاجه كتبقى تعاودها مع لي كور كاملين. المهم باش ندير واحد الخلاصه بالزربه كاع لي زانفورماسيون اللي قلنا في هذا الفيديو، كاع الحوايج اللي خص الاستاذ يكون عارفهم. قلنا كتدخل جوجل كلاس روم عادي من جوجل، كتقدر دير كريي ان كور من هنايا، كتسميه اللي بغيتي وداكشي. من بعد ما كتكريي، اهم حاجه اللي كاينه في هذه الباج الاولى هي هاد الكود. كيف ما قلنا كاين ثلاثه الطرق اللي تقدر تانفيتي التلاميذ ديالك، اما كتعطيهم هذا الكود، ولا كتكليكي هنا على كوبي لو ليان، ولا كتصيفط لهم باغ ايميل كيف ما قلنا. ثاني حاجه اللي هي اي تمارين مثلا، ولا اي حاجه، اي دوفوار ولا شي كاسيونير اللي عطيتي للتلاميذ ديالك، كيكون طالع لهم هنا على اليسار مع الدات ليميت ديالو وكلشي. هاد الباغ هنايا كتقدر تبارطاجي مع التلاميذ ديالك اللي بغيتي، واش من جوجل درايف ديالك كيف ما وريتكم، ولا شي ليان، ولا شي فيشي، ولا مثلا شي فيديو يوتيوب عنده علاقه باي حاجه، ولا تو سامبلومون بغيتي تكتب لهم غير شي ميساج ولا شي حاجه، كتقدر اما تبوبليها ولا تبروغرامي كيف ما قلنا. هاد البلاصه الثانيه هي فين كتكري لي ديفوار، لي كاسيونير، لي تيم اللي هما كيف ما قلت لكم الدروس ولا لي زونيتي اللي كاينين داكشي جمالي باش ينظم، باش تكون هاد البلاصه منظمه ويكون التلميذ عارف راسو فين كاين. كتقدر تجي هنا تكليكي على جوجل اجندا اللي هي كيشوف فيها التلاميذ لي زيكزارسيس ديالو ولي زيفينمون اللي مصاوبهم الاستاذ. كيف ما قلت لكم كيفاش كيصاوب الاستاذ ايفينمون، تيكليكي تو سامبلومون بحال هكا بوطون غوش ديال السوري ديالو، كيدير تيتر ديال ليفينمون. وإلا بغى يكون مثلا شي كور اون لين وبغى اجوتي ليه شي ليان ديال جوجل ميت فين غيجيو التلاميذ ويحضروا داكشي لايف ويكون معاهم الاستاذ بلي كاميرا بلي ميكروفون بكلشي، كيكليكي على هاد القضيه. كيكون ملي كيكليكي هنا تيعطيو هاد اللين بحال هكا، تيديرو اونجستري، تيكون ليفينمون هنا كيقدر التلميذ يدخل يشوفو من الكالندريي ديالو، ولا يقدر الاستاذ يجي حتى لهنايا ويبارطاجي معاهم لو لين ديال جوجل ميت، وتا هو يبروغراميه على الوقت اللي غادي يبدا فيه مثلا داكشي اونلاين. هاد البلاصه كتشوفها لي بارتيسيبون ديالك، كتقدر تصيفط ليهم ولا لا. لي نوت هنا كيف ما وريتكم، من بعد ما تيصاوب لي دوفوار ديالو والكاسيونير وداكشي، كيكون داكشي منظم هنايا محطوط، كاسيونير شحال جابوا فيه، لي دوفوار شحال جابوا فيهم، كيبقى داكشي في الاخر كيكون واحد المجموع هنا على شحال جابوا اللي الاستاذ هو اللي تيصاوبو. ايوا هادشي اللي كاين تقريبا في جوجل كلاس روم وفي هذا الفيديو ديال اليوم. نتمنى يكون هادشي مفيد ويكون الشرح مفهوم، والى لقاء اخر. السلام عليكم ورحمة الله.